شوف ابوس عادي وعادي جدا. تصمت عليا انا عزيز عليك ولا لا؟ ياك عزيز عليك كتسمع ليا وفي حياتي بغيتك تسمع لي بشكل كبير وغتعاملي مع الامر بشكل عادي يا بوسه، عادي وعادي جدا. الشيء يا بوسه اللي بغيتي تضريني هو انك تنفعلي وتقلقي. هذا القرار يا بوسه انا كنت كنتوقعه وكاع الناس اللي كيفهموا في البلاد كيتوقعوها بوسه، لان منذ المحاكمه ما كان حتى شي مؤشر ولو واحد على ان هذه المحكمه غادا تنتصر. انا علاش بقيت بوسه ما ننسحبش؟ لسبب بسيط جدا، كاين 19 شباب ولا 20 ولكن كاين سبب اساسي هو لانهم كنت ساحبت على يقول لك وهاكم ما نسحبش. انا بغيت كما تنقولوا في الدارجه نحد معاهم الرجوله. يلاه حاسبي حال مازالوا ما نسحبش ومن بعد هادو هذه هي الخلفيه الحقيقيه الى جانب ما طيحش في الجانب الضم. اما بشرى كل المؤشرات لان هذا الرئيس اش دار في الاول شحال ديال المحاكمات ديال الحبس عندي وتحاكم في الظروف كيقول لك انا ماشي شغلي. المحضر ما عطانيش حقي نقراه ضد على مقتضيات 300 قانون المسطره الجنائيه. شي مرات كنقول عطيني نقرا المحضر داك الشيء اللي كتبته اللي قلت لا علاقه له به. ملي جيت ترى الوكيل العام قال له نتصنتوا على المكالمات ملي زيرتهم ودار الرئيس قال لي واش بغيت تصنت؟ قلت له ايه انا بغيت نتصنت وطرحت الجلسه وجلسه جايه تجاوزوا هذه النقطه وقفت قلت واش الرئيس في المكالمات نتصنتوا؟ قال لك حقها درجت في الطلبات وتم رفضها في المداولات. وملي مشيت كنقرا المحضر اللي دخلوا لي ديال الجلسه 12 ما عمره ما درج هذا الطلب. زيد عليها ما سمحش ليش نتخابر مع بعض الهيئه ديال الدفاعي. زيد عليها استمر في اعتقال ديالي بناء على محاضر تفريغ يعني مزوره بناء على تحريف كلامي تلاعب ديال الواقع من طرف الوكيل العام. التصنت الوكيل العام تيقول راه كان على ذاك المشبوه ذاك الشبح وكيل العام الحزيمه. القاضي التحقيق تيقول لك بان تصنت كان على المهداوي. دونك ملي كتشوف محكمه كتستمر في محاكمه كانت في لحظه اعتقال بناء على هذه الوثائق المشوبه بهذه العيوب كامله وهذا الزوير شنو ممكن تنتظر؟ دونك الله يجزيك بخير بشرى انا بغيت نفصل وتعاملي بشكل عادي لانه هما بغاونا نتقلقوا. انا بغيت تقولي للمغاربه كاملين انا ناشط، انا ما كنمشي متنطع ولا كنتحدى شي واحد ولا كندير الضرر لشي واحد. انا فقط صحفي مستقل كندافع على حرمه الصحفي المستقل وما نحملش شي واحد يروضني. وهما راه قد يفاجئوك في الاستئناف هما كيحاولوا ما امكن يعوضوك. هذه هي المعركه ولهذا اختي بشرى تعاملي بشكل عادي. بالعكس انا نقدر نقول لك واحد الفكره اقسم لك بايات الرحمن انا فخور. انا كنت عارفك غتوقفي معايا ولكن والله ما كنت عارفك غتوقفي لهذه الدرجه. انا كنت عارف والدي يوقف معايا والله ما كنت عارف يوقفوا لهذه الدرجه. عارف خوتي يوقفوا معايا ولكن عارف انا راه فخور. راه انتم هما العزاء انتم هما يعني اللي هادشي كامل كانت على الطريقه اللي وقفتي معايا انت وقف معايا والدي وخوتي ووقف معايا المغاربه نقابه الصحافه الفيسبوكيين المواقع في تاريخ المغرب. ما عمر وقع اجماع على شي صحفي في تاريخ المغرب من كل طيف صحفي كامل تيجي لداري جوج المرات. هذه ما عمرها وقعت. ما عمرك شفتي موظف يسجن في تاريخ المغرب واحد مسؤول ديال الاضراب عن الطعام قال لي غدا قسما بالله لا على ود الحكم الاداري البوليس كامل كيقول لي المغرب والله ما هذا منكر وحفظ الله واش الدبابات يدخلوا من سبته واش الجزائري غيولي مالك في بلاصه محمد السادس. واش هذا كيقول لي واش انا وتصديق رئيس ديال الرئاسه واحد الدوله ولات اضحوكه. اليوم الدوله راه واحد المنحدر اخلاقي واحد المنحدر قضائي ما عمرنا عشناه. بالعكس انا في موقع قوه وهذا الحكم كيعكس انهم مرعوبين من الكلمه الحره مرعوبين مني وكيأكدوا انني قوي استفزيتهم. بالعكس هذا الالتفاف الشعبي اللي كاين منظمه العفو الدوليه هيومان رايتس ووتش مراسلون بلا حدود من نقابه الصحافه حقوقيين الائتلاف الحقوقي الجمعيه العصبه الرابطه جمعيه الدفاع حتى الناس رضوان الرمضاني شوفي فين كاينه لكم هذا بريس جود. كنقرا الموقع الاول ديال 24 الاخبار اليوم اش كاين راه بزاف الموقع ويسمحوا لي هذا الشيء شنو كيعكس واش هذا ضد. اذا هذه نصر كافي وهذا اكبر دليل على البراءه وعلى كل شيء. من جهه اخرى بشرى انا نقول لك واحد القضيه وكان هذا القاضي فيه جرام ديال خوف الله جرام ماشي بزاف اي جرام لان كنقولوا القضائي كيتبنى على الدليل المولد اليقين. واش عباد الله 20 خبر عطيني هذا السيد ما نشرتهمش شنو مهنتي انا خياط واش انا قزار كنبيع اللحم كيف ما تيقش فيهم وكيفاش خبر الله كان حاجه ما تيقش فيها واش انا قزار لو كنت قزار واخا. ثانيا كيفاش هذا الزلزال الخارق هو الموضوع الحديث يعني ديال الصحافه الدوليه وكل شيء كيقلب عليه وهو محور ديال كل شيء. وتصوري انا عندي مصدر بحال هذا تصوري عندي انا عندي مصدر بحال هذا وبهذه القوه هذه وما غندير به اتصال واحد. زعما نقولوا نعستي سقتي بكيتي خرجتي المغرب ولا باقي ولا واحد اتصال
وتيقول لك علاش هضرتي معاه 23 دقيقه. ولو كنت انا جزار غتقول لي علاش الجزار عوض ما تبيع اللحم لك الايام مشيتي كتهضر. لو كنت خياط غتقول علاش ما كتخيطش وليتي كتهضر في التليفون. ولكن الصحفي عيب كراهيه السؤال، لان الصحفي وسيله انتاج الهاتف وفيه كنجيب الاخبار. ملي واحد علاش هضرتي مع 23 غير هضرتي مع 7 المرات ونهضر معاه ثانيه ماشي محدد. علاش قلتي له اجي عندي لداري وانا كنت واجي عندي لداري حيت عارفوا انا تابع الاجهزه. واحد اللحظه قلت واش كتدخل المغرب ولا ما كتدخلش، حيت عارف انا مصيده وفخر وعارف التسجيلات باش نقول لهم راه ما كنعرفش هذا الزبل، حيت عارف هذا الفيلم ديال غيجي ومن بعد ما غاديش يبان كاع في هاد الارتين اللي رسموه عارفو. دونك الحظ واش انا تلاقيت امينه وحيدر في شي بلاصه تلاقيتها مثلا وعطاتني شي دواء ولات السلام عليكم، واش انا امنت مشروع انفصالي؟ واش تلاقيت شي اسرائيلي وتوش معاه في شي طاكسي ولا هضرت معاه امنت مشروع الاستقامه؟ يعني تحارب الخوال الخاوي حيت ما لقاوش فين يشدوا في الامور اللي هي جاده والامور اللي هي معقوله. المهم ابو شهر المغاربه عاقوا الطريقه ديال الاتفاق مزيانه. بغيت تكرمي تسلمي لي على الاسره. ها ماشي مشكله واش زين راه غدا يقدروا يجيبوا ثلاثه يقول لك انت دبابات ويجيبوا يوسف. الدوله انا كلشي باش كنتوقعوا منها راه اي حاجه توقع لنا الدوله في لحظه ضعف صافي ما كاينش مشروع. ابو شهر ملي كتحاكم نقيب بحال زيان وزير حقوق الانسان سابق واش عمرنا عشنا شي مصيبه في تاريخ المغرب؟ ابو شهر غادي تجيبوا السجن كيفاش كيعيش. راه ولينا وصلنا كنحاكموا ها جراده ها المقاطعه. علاش المغاربه تفاعلوا مع المقاطعه بهذا الحجم؟ علاش؟ تاريخيا المغاربه عندهم المعيشه غاليه. السؤال لماذا اليوم تحديدا تعبير على المغاربه ولاو كيفكروا على بدائل مواجهه السلطه؟ علاش؟ لان هذاك امتداد لك حراك دري في جراده خروقات كذا ومازال غتظهر اشكال احتجاجيه اخطر. حنا اللي يورينا هادشي كاين والله اختي بوشرا حتى غير واحد ونقول واحد الفكره مهمه وعقل عليها. المخزن كيشتغل بواحد الفلسفه قديمه دازها التاريخ. شنو هي؟ كاين جوج اساليب. هو كيقول دابا المخزن الا عطيت المهداوي الحريه غيتصرف، لا خلينا نضربوا باش يخلي يتحسك بموقف ضعف الشعب ضعاف. انا موقع قوه تيقول اللهم الشعب خايف. المخزن ما عندوش مشكل يذبح الدستور يذبح قانون السرعه الجنائيه يذبح المحاكمه العاديه لا يذبح يغضب الله اللي يبغى لاساسي هو البشر يبقى خايف. وهذه السياسه انا ما واكلاش معايا، انا ما واكلاش مع الناس. هذا هو الموسيقى اللي النظام اليوم ما كيفكرش فيها. دونك انا كنت كنتوقع هذا الحكم هذا ونقدر في السينما يزيدوا دوبلوه وما عنديش مشكل. لاساسي يا بوجرا واش انا لقيته فيه رساله ولا لا؟ هذه قولي لي ياك صحافي مستقل حديت معاه ما قبلت له عروض حلفت عمري خدمت تحت اجنبه شي واحد، عمري خدمت تحت جهه شي واحد، عمري تلقيت درهم من عند شي واحد. هذا هو اللي استفزموش ما تسلطت لهمش شكون انت. واش راه التاريخ ديال هاد المسلمين ماشي الاسلام بريء الله سبحانه وتعالى. التاريخ ديال الكلمه الحره اي واحد خارج دائره السلطه كيكرسوه. جاهم بنو صفوان بشرى من كبار المدرسه الجبريه كان في خوف الله المصيبه قتلوها بشرى هشام بن مروان. معبد الجهني كان من رواه ديال الحديث وروى عليه ابن ماجه وقتلوه فقط لانه استعمل العقل. غيلان الدمشقي كان هو المرجع الديني ديال عمر بن عبد العزيز. عرفتي شنو قال له هشام بن مروان؟ قطع له رجله وقطع له يده ولسانه فقط لانه استعمل بالعقل وقال يا اخي نخدموا عقلنا. وعمر المقصوص اللي هو المستشار ديال يزيد بن معاويه ودفنوه حي فقط لانه طرح فكره عقلانيه. التاريخ وزيد عليه ابن رشد وتسمي جاي المهدي مباركه وشنو وقع مع عدد من الرموز كل واحد كيفكر خارج دائره السلطه الحبسه. فهذا هو انا معركتي كالمهدي هي الا امتداد وحطيات تاريخي للكلمه الحره لكل واحد كيفكر سيتو. انا الدبابات الغرب حارق انا وصل القوى الحاليه هادشي طلع عليه النهار. اليوم انت كتشوفي الفيسبوك والوعي السياسي كيفاش كان. دونك بالنسبه ليا الله يدير في الدراري الحمد لله المغاربه واقف معنا واكلين شاربين. انا كنقرا فوق ما جا الخير ينفع صافي يا بوشرا نشطيك سلمي على كلش. انا والله ما عندي مشكل. بشرى شوفي البوليس كيعيطوا غنمشيو. شوفي فهمتي يا بشرى انا كنأكد لك سلمي لي على الموقع الالكتروني وقول لهم اسمع راه عمري سلمي عليهم سلمي على الفيسبوكيين على الموقع المنظمات الحقوقيه صاحبي بن شمسي المراسلون وديك الطريقه واش وقفوا معايا كاملين صافي بوشرى وانا في موقع قوه وناشط وما تقلقيش لي. بوشرى